Tournoi il y a une flèche، راهي مكتوب une flèche. بالك. راهو في ال parking او مغلق ال parking او مغلق. مرحبا بكم. شو منا؟ لا لا ما فهمتش. Allez-y, allez-y رانيا، روحي روحي tout droit، c'est bon، روحي وكاين les places هنا، هنا stationner تاعنا. غاشي. غاشي اسود. كيفاش تسمى؟ ما كاينش les طابلو ناكلو. غاشي اسود. ماشي تاع كارفور، هاني اخرين. Ah bon. لا ما لا الى هادو تاع كارفور تما ما كاينش وين ناكلو كاع، ناكلو في الطوموبيل. برك. خفت يعني خايف يحكمني ال sécurité. لا غير مليحة. بلاك بلاك هذاك. قداش؟ باينة خو. ليك هكذا دوك هكذا مع نور الدين هكذا هكذا باك تخرج تبدا direct شغل مهم. خو.